وبعد القراية كان فاضل بس إن هو يطبق الكلام اللي موجود في الكتاب على الحقيقة. وفي يوم من الأيام كان قاعد بيقرأ الجريدة وشاف خبر في صفحة الوفيات إن واحدة من أهل القرية اللي هو ساكن فيها اتوفت. راح وحضر الجنازة وحضر الدفنة وفضل مستني لحد ما الكل مشي. ولما جه الليل بدأ أدجين يحفر القبر وخرج الجثة اللي كانت لسه مدفونة وأخدها مع البيت، وبدأ يطبق عليها كل اللي هو اتعلمه من القراية. والوضع ده عجبه جدا وبدأ يكرر الموضوع أكتر من مرة، ولكنه كان بيزود حاجة كده على التشريح بإنه كان بيسلخ جلد الجثث وبدأ يصنع منه أقنعة وأساس للبيت، وكان بيستخدم الجماجم كأطباق بياكل فيها. لحد ما في يوم قرر إنه لازم يقف عن حكاية نبش القبور دي وإنه لازم يقتل بإيده. وفعلا في سنة 1947 كانت أول ضحية حية لآدجين، بنت عمرها 8 سنين.